هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شاي، يلا شربوا، يلا شربوا، يلا. اقول لكم شباب، تدرون اليوم شنو؟ لا والله يا احمد، شنو؟ ولك اليوم عيد ميلاد ريان. اي والله صدق، لازم نجيب له كيكة وشموع وارقام هاي مال العمر، يعني عمره صار 32 سنة، ولازم نجيب له كيكة وشموع والارقام مال الاعمار. يلا يلا، خلينا نروح نجيب الكيكة، يلا، لان ريان زعلان وما حد سوى له عيد ميلاد. يلا خل نروح، يلا يلا خل نروح. ايش بيكم؟ هلا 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 ريان، شلونك؟ شو اخبارك؟ يلا تعالوا صعدوا، يلا خلينا نروح للأحمدية، يلا خلينا نروح. واخيرا راح نسوي عيد ميلاد، واخيرا. يلا يا ريان، انت انزل وياهم. احم احم. بسرعة. هلا ريان، شلونك؟ اليوم راح اسوي لك احلى عيد ميلاد، راح نجيب لك كيكة وشموع وهاي والارقام مال الاعمار. شنو هاي؟ عندكم هواي فلوس؟ يلا خلينا نروح نجيب الكيكة. طن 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 طن. يما يما، اشتريت اخويا عامر. يلا يا ريان، هسه وصلنا. العد هو ولا عيد ميلاد ريان، مو هسه، بعدين اسوي لك. يلا هسه وبعدين اسوي العيد ميلاد. شنو انا ما عاد سوى لي عيد ميلاد؟ ليش هيجي؟ ليش ليش؟ بس عادي، ماكو مشكلة. خلينا ناخذ هاي السيارة، خلينا نروح البيت. طوط، واخروا واخروا، ايش بيكم؟ همزين وصلت للأحمدية. واخيرا وصلت للأحمدية. الله، شنو هذا المكان؟ والله حلو. ايه، وهذا المكان اللي وصلت له. ايه، يلا، ايه، امزين وصلت للبيت، خل ارتاح. يلا. الله، والله هذا البيت حلو. يلا خلاص، عاد فوق اخابر احمد. والله خل ندق على ريان. طوط، هلا ريان، شلونك؟ شلون صحتك؟ احوالك؟ اليوم. اليوم ماكو عيد ميلادك. ليش؟ شنو السبب؟ غير العصابة قتلوا اصدقائنا. اي والله صحيح. بس الو، شلونك يا احمد؟ والله يا ريان انا زين، انت شلونك؟ والله انا ما عندي فلوس. ها، ما عندك فلوس؟ شنو؟ الو ريان، ريان، الجهاز مغلق او خارج منطقة التغطية، يرجى الاتصال في وقت لاحق. اهو، تسمعني؟ الو، الو ريان، تسمعني؟ الو ريان، تسمعني؟ او الجهاز مغلق. الو، يلا اثول. يلا خل اطلع بالشارع شوية اونس نفسي. إيه. شنو؟ خل اخذ فيراري. لا لا، بس مو قدام هذا الشرطي، لان خاف يعتقلني. اريد شناي خبدق. اي اي ريان، شبيك؟ تعال يا ريان، اليوم الا طحين ام شرت. الو شرطة، اكو واحد بمدينة الأحمدية اسمه ريان، كان يقتل بالناس. وين السيارة؟ شنو هاي؟ إيه، خل اخذ الفيراري. انتي يا حلوة نزلي من الفيراري او توكلي على الله. تعالك خب ولي هنزين، اخذت الفيراري بس شوفوا السرعة العالية عمي. يلا خلينا نروح لهذا يعقوب، اشوف شلونه ما لونه. يلا ايه، يلا زين وصلت البيت هذا يعقوب. شنو هذا؟ ريان، ريان، تسمعني ريان؟ اوه، ايش في هذا؟ ريان ما يسمع هذا. أوه. ريان تسمعني؟ يلا اخرس. ريان، اوه. ريان تسمعني؟ شو تريد؟ يعقوب شو تريد؟ ريان اريدك تروح. ها، شو تريد؟ اقعد. ريان اريدك تروح لمحل ملابس وتبدل الملابس، قصدي وتاخذ الملابس اللي تعجبك، افتهمت؟ بس هاكاي فلوس واشتري ملابس احسن لك من هاي الملابس اللي تلبسها انت. يلا انا رايح. يلا اشتري ملابس جديدة. ايه افتهمت؟ بس تعال هاك هاي بعد فلوس واشتري بعد، واشتري ملابس. يلا خلينا نروح لمحل ملابس واشتري ملابس. ايه خلينا ناخذ سيارتي الفيراري. يلا. يلا إيه، اوقف، لقيت لامبورجيني. امزين امزين، لقيت اللامبورجيني. إيه. انت يا حجية انزلي من اللامبورجيني. او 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 اتوكلي، او اتوكلي على الله. يلا يلا خليني اروح المحل ملابس واشتري ملابس. بعد شنو الناس كلها مشترية ملابس الا اني حظي. اشرد اخوي عامر. يلا ايه، واخيرا وصلت المحل ملابس. يلا إيه. الله، شنو هاي الملابس والله حلوة. تيتيت. الله الله، شنو هاي الدراجة ولا والله حلوة. يلا لا تعال جيب دراسة يا حيوان، خب ولي. إيه. يلا ايه يلا اخ يلا لازم على كيف، على كيف، على كيفك يا ريان. لا لا تضرب الحائط. يلا ايه، همزين وصلت لهذا المكان. هلا يا حلوة، شلونك؟ ممكن الرقم؟ تبلك؟ لا. هلا ريان، شلونك؟ شلون صحتك؟ احوالك؟ ان شاء الله اليوم عيد ميلادك. اي والله اليوم عيد ميلادي وما حد سوى لي اياه. اي والله اليوم عيد ميلادي وما حد سوى لي اياه. لا تبكي يا ريان. اي والله يا عبد الله، راح اجيب لك بنتي زهراء توصلها لبيتك. افتهمت لو لا؟ يلا يلا عود انا اشوفك بعدين. يلا زهراء. لا هذا شو اسمه انا ما اعرفه، هذا اسمه ريان. ريان يلا خل نروح للبيت. يلا خل نروح للبيت. الله شنو هاي؟ الله شنو هاي؟ شنو هذا؟ ريان وزهراء يحبون، بس يلا عادي ماكو مشكلة. اي يلا يلا يا ريان خل نروح البيت. يلا خل نروح. اي اي شنو هاي؟ يلا يلا يا ريان خل نروح البيت، هناك نتعشى. يلا يلا خل نروح. هلا تذكرت من كنت صغير كنت تروح المدرسة؟ هلا شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله مرتاحين. يلا عود سلمنا على امك. يلا يلا تعالي زهراء خل نروح البيت. يلا. يلا يا ريان جاية. اقول لك ريان، ها زهراء، انت اليوم عيد ميلادك؟ اي والله اليوم عيد ميلادي وما حد سواه. ما حد سوى عيد ميلادك يا ريان؟ اي زهراء، ما حد سوى عيد ميلادي. يلا خل نروح البيت. الله، شنو هذا البيت؟ والله حلو. الله، شنو هذا البيت؟ الله. يلا خلينا نروح البيت انام. يلا خلينا نروح انام، لان باكر عندي شغل مهم ولازم اكمله. ايه يلا خلينا نروح انام، لان باكر عندي شغل مهم ولازم اكمله.